السلام عليكم تلاميذ جدع مشترك علمي خيار فرنسيه. اذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد التلخيص مبسط للدرس الاول في لا ميكانيك ديال لا غرافيتاسيون يونيفرسال. اذا بالنسبه لهذا التلخيص حاول نجمع لكم جميع العلاقات اللي غادي نحتاجو في التمارين بالنسبه لهذا الدرس وفي صفحه واحده. اذا هذه الصفحه راه غادي نصورها لكم، غنخليها لكم في الانستغرام. الوغ هاد التلخيص اعتمدوا عليه من بعد ما تكونوا قريتوا الدرس مزيان وضبطوه، لان الدرس كيكون فيه معلومات اكثر. بالنسبه للدرس راني شارحاه في لاشين مزيان، راه كاين غادي تلقاوه في 3 بارتي، يعني غادي تلقاو 3 فيديو. غادي نخلي لكم لو لين ديالو في لا ديسكريبسيون. راه كل فيديو يعني كل بارتي راه غادي تلقاوني شارحاها مزيان دي زيكزامبل، وبعض المرات حتى كيفاش تخدم حتى الكالكولاتريس، لان في هذا الدرس فيه اعداد كبيره. يعني فاش كتجي دير لابليكاسيون نيميريك الا ما عرفتيش تخدم الكالكولاتريس مزيان راه ما كيعطيوكش دي فالور اللي هما صحاح. اذا نبداو هذا التلخيص ديالنا ونبداو باهم حاجه في هذا الدرس اللي هي لا لوا دو لا غرافيتاسيون يونيفرسال، يعني قانون تجاذب الكوني. شنو كيقول لنا هذا القانون؟ ولا شي مره كنسميوه لا لوا دو نيوتن. اذا tout corps possédant une masse exerce l'un sur l'autre une force équivalente qui les attire l'un vers l'autre. يعني جميع الاجسام اللي عندها واحد الكتله، راه كل جسم كيطبق على الجسم الاخر واحد القوه اللي كتجبدو عنده. اذا هاد القوه هادي يعني اتراكتيف، يعني لو غرافيتاسيون يعني واحد القوه ديال الجذب. علاش سميناها يونيفرسال؟ لان هاد القانون هذا كنطبقوه في اليونيفير كامل، يعني في الكون كامل. يعني ماشي غادي نطبقوا هاد القانون غير في على سطح الارض ولا في القمر، لا، في الكون كامل هاد العلاقه راها صحيحه. يعني اذا كان عندي واحد هنايا ان كور دو ماس ام ا، يعني ضروري يكون عنده واحد لا ماس دو ماس ام ا، وهنايا عندي ان كور دو ماس ام بي. راه هاد لو كور ا كيطبق واحد لا فورس على هاد لو كور بي اللي كتجبدو عنده. يعني هاد القوه كتجبد هاد الجسم ب على عند هاد الجسم ا. ونفس الشيء هاد الجسم هذا عاوتاني بي اللي عنده لا ماس ام بي راه كيطبق واحد القوه على هاد الجسم هذا، يعني كيجبدو عنده دي فورس اتراكتيف. شحال لا فالور ديال هاد لا فورس؟ اذا عطانا نيوتن لا فالور ديال هاد لا فورس اف. اذا هنا فاش كنكتبوا اف دو ا sur B, يعني كنقصدو بها la force exercée par le corps A sur le corps B est égale la force exercée par le corps B sur le corps A. يعني هما متساويين لي فالور ديالهم. شنو كيساوي جي؟ غنشرحوا شنو هي هاد جي. في ام ا يعني في لا ماس ديال لو كور A في لا ماس ديال لو كور B divisé par la distance au carré. هاد لا ديستونس هي entre les deux corps. الا كانوا بونكتويل يعني كنمثلوهم غير بنقطه وحده، راه لا ديستونس اونتر لي دو بوين. الا كانوا نون بونكتويل يعني كبارين، راه كناخذوا هاد لا ديستونس من السونتر ديال لو كور ا حتى السونتر ديال لو كور بي. الوغ هاد جي هادي كنسميوها لا كونستانت دو غرافيتاسيون يونيفرسال. شحال لا فالور ديالها؟ ديما كيعطيوها لكم في لي زيكزارسيس. هي 6.67 fois 10 à la puissance moins 11 نيوتن. يعني ها لونيتي ديالها هي نيوتن فوا المتر كاري فوا الكيلوغرام موان 2. اذا هاد الا شفتوا هاد لا كونستانت هادي لا فالور ديالها صغيره بزاف، يعني هاد لا فالور ديال جي صغيره. يعني الا ما كانوش لي ماس ديال هاد لي كور، الا كانوا هاد لي ماس صغارين راه غادي تكون هاد لا فورس صغيره. داكشي علاش ما كنشوفوهاش بالنسبه لي كور اللي عندهم دي ماس اللي هما صغار. فوقاش كتكون هاد لا فالور دو اف ديال هاد لا فورس كتكون كبيره الا كانوا هاد لي ماس كبارين، لان هاد لا فالور هادي صغيره. يعني هاد لي ماس خصهم يكونوا كبارين بزاف باش تكون هاد لا فالور هادي ديال اف تكون كبيره. اذا كنطبقوا يعني في التمارين كيعطيونا لا ماس ديال لو كور ا لا ماس ديال لو كور بي. يعني كيكون عندنا مثلا هنايا لا تيغ وهنايا لا لون، يعني دو كور اللي عندهم اون ماس كيعطيوكم لا ماس كيعطيوكم لا ديستونس. نتوما يعني كتعوضوا في العلاقه وتجبدوا لا فورس. غير في هاد العلاقه خصكم تردوا البال ان هاد لي ماس هادو خصهم يكونوا بالكيلوغرام. يعني الا كانوا بشي يونيت اخرى ضروري تحول الكيلوغرام. هاد لا ديستونس هادي خصها تكون بالمتر، وفي لي زيكزارسيس ردوا البال راه كيعطيوها لكم بالكيلومتر. يعني ضروري تحولها للمتر. باش تحول الكيلومتر للمتر غادي تضرب في 1000. اذا ندوزو لو بوا دان كور.
اذا في التروازيام اني دو كوليج شنو عرفتو لو بوا دان كور؟ قلنا سي لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور سو كور، هي داك القوه اللي كتطبقها الارض على هذا الجسم. وشنو كنا كنكتبوا؟ P est égal M fois G. M هي la masse ديال هاد لو كور و G c'est l'intensité de pesanteur اللي كنا كنعوضوها ب 9 تقريبا 9.8 على سطح الارض. اذا دابا عندي هاد لو كور قلنا راه لو بوا ديالو سي ام فوا جي. هاد لو كور عنده اون ماس و لا تير عندها اون ماس، يعني غادي يكون بيناتهم واحد لانتراكسيون، يعني غادي يطبق هاد لا تير على هاد لو كور واحد لا فورس دانتراكسيون يونيفرسيل. شنو غادي نكتبوها في هاد الحاله؟ هي هادي. اذا اف سي جي فوا ام دو تي، هذه هي لا ماس دو لا تير، فوا ام سي لا ماس دو كور على هاد لا ديستانس اونتر لا تير اي لو كور. شنو هي لا ديستانس اونتر لا تير اي لو كور في هاد الحاله؟ هي لو رايون دو، يعني هاد لا ديستانس كامله شنو هي؟ هي لو رايون دو لا تير، هي الشعاع ديال الارض زائد المسافه باش كيبعد هاد لو كور على الارض. هاد المسافه هادي سميناها اش. اذا شنو كنكتبوا هنايا؟ هاد دي باش كنعوضوها ب اش بلس لو رايون دو لا تير، وما نساوش هاد او كاري. اذا هاد لو كور هاد لا تير قلنا كتطبق واحد لا فورس داتراكسيون يونيفرسيل، وهي نفسها لو بوا لان لو بوا هو لا فورس اكزيرسي بار لا تير. يعني شنو ممكن نكتبوا؟ بان بي ايت ايغال اف. اذا كنعوضوا بي وكنعوضوا اف وكنلقاو لا فورمول دو جي اللي كنلقاوها انها كتعلق بهاد اش. يعني فوقاش كتبدل لا فالور دو جي؟ الا تبدلات ديال لانتونسيتي دو بوزونتور، الا تبدل هاد اش اللي هو لالتيتود، يعني البعد ديال هاد لو كور على لا تير. علاش؟ لان هاد جي كبيره ولا ماس دو لا تير ولو رايون دو لا تير هادو كاملين ما كيتبدلوش. شكون اللي كيتبدل؟ هو اش، واش قريب الجسم على لا تير ولا بعيد. اذا الا كان هاد اش صغيره، يعني الا كان الجسم قريب، راه هاد جي كتكون كبيره. كل ما بعد الجسم على لا تير راه هاد جي كتكون صغيره، وبالتالي حتى هاد لو بوا كيكون صغير. اذا هادشي اللي كنا كنقولوا لكم في الكوليج. اذا بالنسبه للجي الا بغينا نعرفوا يعني هاد جي زيرو، شنو كنعنيو بالجي زيرو؟ يعني فاش كيكون هاد لو كور في لا سورفاس د لا تير. اذا باش غادي نعوضوا اش في هاد الحاله؟ الا كان على لا سورفاس د لا تير راه اش ايغال زيرو، وبالتالي شنو غادي نلقاو؟ جي زيرو يعني لانتونسيتي بوزونتور على سورفاس د لا تير هي جي، هي غران جي لا كونستانت دو غرافيتاسيون فوا لا ماس دو لا تير ديفيزي بار لو رايون دو لا تير او كاري. ما تنساوش هاد او كاري راه كينساوها بزاف تلامذ التمارين. اذا هنايا ممكن اننا نعوض كل حاجه بلا فالور ديالها، لان هادشي كامل راه ما كيتبدلش. وكنلقى شحال جي زيرو، يعني شحال لانتونسيتي دو بوزونتور على سورفاس د لا تير، يعني غنلقاها تقريبا 9.8 ولا فاصله كدا و70. اذا شي مره في لي زيكزارسيس كيعطيوكم انكم تبينوا شحال كتساوي جي اون فونكسيون دو جي زيرو. اذا في هذه الحاله خصكم تكونوا وصلتوا لهاد المرحله، يعني هاد المراحل كاملين خصكم تعرفوهم. شنو كديروا؟ كتقسموا جي على جي زيرو على جي زيرو. اذا هنايا جي زيرو، اذا الا قسمتوا جي على جي زيرو راه غادي تختزلوا هنايا بكرون جي، غتختزلوا بلا ماس دو لا تير. شنو كيبقى لكم هنا؟ كيبقى لكم هي 1 sur h plus rt au carré divisé par 1 sur rt au carré. اذا هنايا كنديروا المقلوب، وبالتالي جي شنو كتساوي؟ est égal g0 fois rt au carré divisé par h plus rt لو تو au carré. اذا هذه ضروري تعرفوا هذه المرحله، لان كيعطيوها شي مره في لي زيكزارسيس انكم تبينوها. ندوزو دابا ليكريتور سيانتيفيك دان نومبر، يعني الكتابه العلميه ديال واحد العدد. فوقاش كنقول واحد العدد راه مكتوب كتابه علميه؟ الا كان مكتوب على هذا الشكل هذا ا فوا 10 على بويسونس ان. شنو هي هاد ا؟ نومبر ديسيمال، يعني واحد العدد عشري لي اونتر 1 و 10، يعني محصور ما بين 1 و10. قد ياخذ هذا القيمه 1 مي 10 لا، يعني يكون صغر من 10، يعني مثلا 9.36، يعني شي عدد اللي فيه الفاصله ومحصور ما بين 1 و10. وهاد ان هادي هي اونتي غولاتيف، يعني واحد العدد صحيح نسبي، يعني قد يكون ناقص 3 ناقص 1، يعني ما فيهش الفاصله.
ويقدر يكون 1 2 3 4. راكم كتعرفوا الاعداد الصحيحه النسبيه. اذا كيفاش انا غادي نرد واحد العدد مكتوب كتابه علميه؟ ناخذ واحد ليكزامبل 0.73. اذا هذا واش مكتوب واحد ليكريتور سيانتيفيك؟ لا. علاش؟ لان هاد 0.73 ما محصوراش ما بين 1 و 10. اذا باش تكون محصوره ما بين 1 و 10 شنو خصني ندير؟ غنزيد بهاد الفاصله لهنا. اذا الا زدت بالفاصله لهنايا غادي نرد هي 7.3. باش تكون 0.73 كتساوي 7.3 كنضرب في 10 أس ناقص 1. اذا الا زدت اليمين كندير هنايا الناقص، الا زدت اليسار كندير هنايا زائد، وكنشوف شحال زدت. اذا هنا زدت بعدد واحد كندير ناقص 1، وبالتالي كيكون في هذه الحاله راه مكتوب واحد الكتابه اللي هي علميه. اذا ناخذ المثال الثاني. عندي هنايا 524. واش مكتوبه واحد الكتابه علميه؟ يعني واش عندها واحد ليكريتور سيانتيفيك؟ لا، لان 524 ماشي ما بين 1 و 10. اذا باش تكون ما بين 1 و 10 كنزيدو، الا زدنا الفاصله غير لهنا غتكون 52 حتى هي ماشي ما بين 1 و 10. الا زدنا هنايا تكون 5.24. اذا ما بين 1 و 10. الا زدنا قلنا جهه اليسار راه ما كنديروش هنايا الناقص. اذا شحال زدنا؟ جوج ديال الاعداد بالفاصله. اذا هنا غادي ندير 10 على بويسونس 2، وكيكون مكتوب واحد الكتابه اللي هي علميه. اذا ندوزو لاخر فقره، هي لوغدغ دو غوندور اللي كنسميوها بالعربيه رتبه القدر. يعني كنشوف واحد العدد شحال الرتبه ديالو، واش قريب ل10 واش قريب ل100 واش قريب ل1000. اذا باش نعرف انا هاد لوغدغ دو غوندور كنتبع هاد المراحل. اول حاجه خصني هاد العدد نكتبو كتابه علميه. يعني هنايا كتابه علميه غادي نرجع لهنايا، خص ضروري يكون مكتوب على هاد الشكل هذا. من بعد كنطبق هاد العلاقه. الا كانت هاد هادي اللي لقيناها صغر من 5، راه لوغدغ دو غوندور هو هذا 10 أس ان. يعني مثلا هنا لو لقيت 10 أس 2 راه هذا هو لوغدغ دو غوندور. الا كانت هادي لقيتها كبر ولا تساوي 5، راه لوغدغ دو غوندور هو 10 على بويسونس ان بلس 1. ناخذ مثال باش نفهموا مزيان. الا خدينا هاد العدد 93، اذا باش نعرف لوغدغ دو غوندور كنرمزوا لها او جي باش ما نعاودش نكتب لوغدغ دو غوندور طويله. اذا هنايا الا بغينا نعرفوا لوغدغ دو غوندور، اول حاجه خصنا نردو على هاد الشكل ا فوا 10 على بويسونس ان. اذا ا اونتر 1 و 10. اذا باش يكون اونتر 1 و 10 خصنا 9.3. اذا هنايا الا بغينا هاد 93 تكون اتيغال 9.3، خصنا نضربو هنايا في 10 على بويسونس 1. اذا هاد كنمشي دابا لهاد العدد هذا كنلاحظ بانه راه كبر من 5، وبالتالي لوغدغ دو غوندور شنو غادي يكون في هاد الحاله؟ لوغدغ دو غوندور في هاد الحاله غادي يكون هو 10 على بويسونس 1 بلس 1 اللي هي 10 على بويسونس 2. اذا فهمتوا مزيان هاد لوغدغ دو غوندور رجعوا لهاد لي دو نومبر وحاولوا تشوفوا يعني تحددوا لوغدغ دو غوندور ديالهم. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد الدرس. يعني راه درنا دابا مراجعه للدرس كامل. تقدروا ترجعوا لا سيري ديكزارسيس راه فيها بليزيور زيكزارسيس خدموهم، راه غادي نحط لكم لو لين ديالها في لا ديسكريبسيون. اذا نخدموا التمارين بزاف، خدموا لا كالكولاتريس، يعني حاولوا تخدموا بها ديما ما تخليوش حتى الفرد. راه كل ما خدمتوا لي زيكزارسيس بزاف كل ما ضبطتوا الدرس مزيان.